هادي خالتي فوقي برك، فاهم؟ تقدر ترمي لي غير كابل. قلت لها انا نخلص كلش، ما حبتش، فاهمني؟ اي انا بديت جار بجار، بديت باللي قدامي، باللي الفوق، بالباطيمات منا، واحد ما حب يعطيني، ما كاش، فاهمني؟ نقولوا يقول لي اه والله غير صعيبة والدولة وقت تعرف ومنك، فاهمني؟ وكاين برارك قدامي، كاين واحد سبعة برارك كاع دايرين هادي في هادي. ايا بقى الاخر واحد الانسان عنده فيلا جاي شغل en face البرارك، كاين la cafette، en face la cafette كاين هذا الانسان جاي من الصغر قدك هكا زاكو. رحت ليك قلت السلام عليكم، تو انت اخر املك، فاهم؟ انا قلت نحرق، c'est bon. قلت دوك نبيعها انا سقمت لي 90 مليون براكه، قلت نبيعها ب 30 40 بوطين نركب قبل ما نتزوج. كانت بقيت لي 6 ايام على عرسيك، فاهم؟ رحت عنده قلت له السلام عليكم عبد اللطيف، قلت له جيت نقصدك، قلت له من الاخر jamais قصدت له، جيت نقصدك. قال لي لا حاجة نقدر لها، قال لي على العين والراس. قلت له يا ودي خصني كابل تاع électricité، قلت له نخلص لك تحب كاع الفاتورة تاع دارك. قال لي يا ودي نعطي لخويا، قال لي تاع الكراجات، قال لي نهار يجي خويا، قال لي تولي تخلص مع خويا، ندير لك marqueur وش يجيك تخلص. انا يا خو كل شهر واش تجيني نخلصوك، فاهم؟ واش ما تجيش بزاف، 500 400 عادي، كل 3 mois، كل 3 mois نخلصو. يا خو اليوم موالف يكوبيها، يجوا يكوبيوها يعاود يرجع لي عشيه. اليوم جا لي خويا رؤوف قال لي اسمع حميد مكوباونا électricité. قلت له اه صباح سيد لقيت ما كاش، قلت له normal دوك يجي عشية يريقلينيك، فاهم؟ ندخل الواتساب نلقى les messages، les vocaux ديالو، قال لي حميد، قال لي الخطرة اسمح لي، قال لي غير رفد لي، قال لي والله غير اسمح لي اسمح لي، قال لي جاو ليا وداروا لي procès 1900 1700 ولا 1900، قال داروا له procès علاش كنت ماد البراكه. قال لي وبداو يعيطوا على يما، قال لي انا ما كنتش في الدار، قال لي خطبوا عليها. كي رحنا نسيو كيفاش نديرو، قال لك يا ودي تزيد تجي زيد ندير لك procès واحد اخر، كيفاش ماد البراكه وشغل كاش نفهمك، شغل دارو جاية على الطريق، سما الخيط تاع électricité بان يشوفوه. قالوا شحال مختار نشوفوه ونكوبي ونشوفوه ونكوبي، وقالوا انت شغلك تماديت، فهمتني؟ يا نحى électricité. قال لي والله غير سامحني حميد ما لقيتش وش، قال لي ما عنديش ما شغلك، فاهمني؟ قال لي الله غالب عامين وانا، قال لي انت عامين، قال لي ما قدرتش شغل دور زربوتك وانا ما على باليش، فاهم زاكو؟ حميد اسمح لي، à part هديه، انت داير dossier تاع سكنه، تاع social، تاع AADL، تاع ما درت؟ يا خو شوف، انا من الاول ما كنتش نقدر ندير خاطر ما عنديش la résidence، شهادة اقامه ما عنديش، فهمتني؟ وشهادة اقامه normalement نجيبها من دار ماني، خاطر دار ماني ياك فاهمني؟ لا كاش نفهمك، يعطوني reçu تاع électricité باش نروح نخرجها. راك فاهم؟ انا كي نروح نطلب هذا ال reçu ما يعطوهوليش، فهمتني؟ ومن بعد هذيك انا مور هذيك تاع الشروق نهار جست من تما جا لي ال maire دار لي هذه في هذه، قال لي ماشي مشكل malgré la résidence ما عنديش، داروا لي هذه في هذه، دفعوا لي ال dossier، فهمتني؟ انا ما كنتش قادر ندفع ال dossier على جال la résidence، راك فاهم؟ هذه هي حكايتها. سما ال dossier، سما انا دوكا ما عنديش la résidence. la résidence لازم يكون عندك reçu تاع électricité باش تدفع يعطوا لك شهادة الاقامه، فهمت؟ ودوكا dossier تاع دفعت؟ سكنه. وشنو؟ درت dossier تاع خدمها في سكنة. ال dossier تاع سكنه. normalement انا ما شفتوش بعيني، بس انا كي هبطت عندهم قالوا لي ما تكسرش راسك. ال maire سلم لي على راسي، قال لي ابشر وليدي. هذه عندها 3 شهور ولا 4 شهور. زاد عيط لي maire واحد اخر، قال لي السلام عليكم، قال لي انا ال maire تاع le syndic complet، قال لي يا ودي هاد الايامات ان شاء الله فيها خير. دي عندها 4 شهور. انا شغل ما كنتش مبرونشي زاكي شو نفهمك، من الاخر انا كنت عايش برا، كي بنيت البراكه هذيك وليت نشوف فيها شغل قصر، راك فاهم؟ باينة باينه. وليت نشوف فيها حاجة كبيره، شغل دايرها عادي، انا داير appartement ولا براكه كيف كيف، l'essentiel نجي نخبي راسي. راسي مدرق راسي وخلاص. وخلوي الحمد لله، وجاية في ليفي، سما شغل يا خو قدام كاع الصوالح، ترامواي قدامك، المترو قدامك، الصاله وين كنت نطريني لاليت قدامي. انا البراكه نشوفها نعمه، فاهمني؟ يا هذه انا زاكو انا كي رحت ما نروحش نحوس على السكنة ولا انا شوف خاوتي صغار. دوكا اليوم شغل كابل تاع électricité، والله والله يا زاكو غير forcé الفيديو هذاك دايرو مقنوط ربي، شغل ما قدرتش نديرو. الناس تقول لك بالك يشكي، بالك ما على باليش بك، فاهم؟ والله غالب زاكو، واش حدير يا خو؟ دراري صغار يا خو، غير تفضوا تحت الظلمة مليح، فاهم؟ يبكوا يا خو، اقسم بالله العظيم غير يبكوا. باينة يا خو باينه. بصح اسمح لي حميد نكمل برك الفيديو باش نشوفوا واش دومونديت انت واش كان لازم تهضر معايا، معليش. ايه اطلق اطلق. دوك انا واش ندير؟ هاي شنو نوريكم دوكا، راهي الدوخه وتنا نروحو نضربوا في الله كيفاش رايحة. الله يرحمك. شوفوا خاوتنا، ادخل شوف لهنا خاوتنا، دوك لهنايا يريحوا les bébés صغارو كيفاش ترضعهم. دوك دراري صغار لهنا كيفاش حدير لهم les biberons خاوتي؟ هاي فهموني خاوتنا، انا jamais خرجت هضرت، الحمد لله انا هذه راضي بها خاوتنا، خاطر انا ما كان عندي والو، كي جيت لهنا براكه عندي الحمد لله، jamais خرجت هضرت خاوتنا باش تريح بلا électricité. وكي تروح تهضر على électricité يزيدوا يديروا لك procès. لا اله الا الله محمد رسول الله. خاوتنا بارطاجيو لنا الفيديو، الله يعطيكم الخير باش يوصل الصوت وزارة السكن والرئيس. ربي يحفظكم خاوتي والسلام عليكم. دوكا حميد، المطلب هنا هو سكن، parce que ما تقدرش demander électricité وانت راك غير شرعي. c'est-à-dire نتمنى ان شاء الله انه وزارة السكن تشوف معاك ولا ال maire ولا هما ربي يرزقك. أوه. معليش زاكو، انا كان يرجعوا لي électricité. ونرجع من الجيران تاع حميد وفاميلته. خاوتنا، تقدروا ديروا هادو في هادو نتوما، تقدروا فاميلتك. تعطوا له كابل. ما يا تقعدش. خويا. يا امين، وش من فاميليا؟ قالوا فاميليا، ما كاش فاميليا امين، والله ما كاين فاميليا. ايه، سبحان الله يا خويا. ممنوع قال. انا واحد من فاميلتي. ممنوع يا اصبر. خويا. اصبر. الفوضى اللي دقيقة. قدامه. اصبر. البرارك اللي قدامه كيفاش؟